سبيل الدموع سبيل ما يصطفى بنايا سبيل الدموع سبيل مريح سنة هدايا صاحي كي تستريح وبص الدعاء الخفي الصريح يا ساعة القضاء فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح وينشط ذاك السقيم العليم وقد كان بالسقم دهرا طريح تقال العثار العظام به ويهد الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح فلا هدايا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يا ساعة الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح سنة هدايا صاحي كي تستريح وبث الدعاء يا ساعة الفضاء الرحيب الخسيح تنحى آياته وهجر فؤادا توكل بجيب بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى ولو أصبح حبيث مضل اخترت رجل بصوت وخيل فما لك في الأرض درب صحيح إلى الله عدنا وبالله نذنا يطوى زمان بائس شحيح ليطوى زمان بائس شحيح سبيل سبيل مريح سنة هدايا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يا ساعة الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح سنة هدايا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح في القلب المشاعر يا عرف اشرقت الشمس عليها عن خطب لم تعيها ستكون بأيامي فرقا فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتاتي بدخول نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقة في القلب مشاعر فيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيام
سيف بضياع بشتات دون نعيم الآيات نرتاد إلى فضها الحلقة. فمضيت إلى حفظ السور كي أقطف من خير الدرر، فلا يضيع أمي صدري يزداد على الظلمة ألقا. غصت بها في بحر الحال رب الرحمن ثقتي عدمت لن تنسى عدمت ما يشهد نهدي حتى للخير وارشد كي ندرك بالهدي الحق بعد الذكر تبارك وقتي وازدادت قوة ذاكرتي والتوفيق أضاء حياتي في هدي وأنا رب طرقة. وسمت في الخيرة أيامي وتجمل قولي وكلامي من عذب العين الإسلام أحسنت النية والخلق. فالحمد لله تعالى من جاد بخير يتوالى للحافظ يسرا ومنالا ودروسا في القلب تتبقى. الحمد لله تعالى من جاد بخير يتوالى للحافظ يسرا ومنالا ودروسا في القلب تتبقى. الشمس عليها عن خطط لم أعبر فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات تكبير الله أكبر ترتاد لنفضها الخلق. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. قل للبرية عزمنا متوقد قدما سنمضي لن نعود إلى الورى حتى ترفرف في السماء راياتنا ويسود شرع الله أوطان الورى. ما ضرنا ظلم الطغاة وبغيهم أو ساءنا قول الحسود المفترى، فجهادنا حق ومنهجنا هدى وشيوخنا شهب وموطننا الذرى. شهدت لنا البيض الرقاق بأننا أسد نموت ولا نذل ونصدر.